صعيب باش تلعب deux tours de coupe، معناها 120 دقيقه. احنا الحقيقة الفريق يدور في خمسة ستة لاعبين، باقي كل معناها تعرفوا اصابات وثم لاعبين معناها غادروا الفريق لاسباب غير معناها معروفه. donc نعملوا on gère avec ce qu'on a. حاولنا اليوم، لعبنا مليح الحقيقة من deuxième mi-temps، bonne occupation du terrain، beaucoup de في ال conservation، معناها خلقنا les occasions les plus nettes عند هلال الشابه، لكن للاسف معناها الدقيقة الاخرانية معناها ما لقيناش النفس باش نمشيو ونسجل هدف ثاني. المنافس استغل فرصة جاته في اخر المباراة وسجل هدف الترشح. هنيئا النجم المتلوي، ونقول لي معناها اليوم هلال الشابة كان يستحق على الاقل وقت ضربات الترجيح، وقت ضربات الحد هما اللي.